السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بالإخوان. الفيديو السابق اللي كنت درت على استخدام لي ريزيستونس مع لو سيستيم دالارم تيليتك، وشفنا ديك ليكزومبل ديال تيب دو كونيكسيون نيميرو 5. كان وقع لي واحد الخطأ في التعديل في برنامج تعديل الفيديو، والقليل من الاصدقاء هما اللي انتبهوا له، هما اللي نبهوني على هذه القضيه هذه، لان انا كما كتعرفوا ممنوع عليا نشوف الفيديوهات ديالي، ما رديتش البال. ملي رجعت اجبرت واحد القسم من الفيديو، واحد المقطع من الفيديو طار، ما عرفتش كيفاش وقع له. الفيديو كنت شرحت فيه استخدام لي ريزيستونس سيري باراليل. اللي ما كيعرفش يجمع لي ريزيستونس سيري وباراليل، او شنو هما لي ريزيستونس سيري وباراليل، كنت شرحتهم بالديتاي. ونبقاو مع الفيديو، نبقاو مع المقطع اللي ما كنتش ديال الخطره اللي فاتت، ونرجعوا لا كونكلوزيون. ملي كيتلاقاونا اكثر من ريزيستونس في الميم سيركوي، هاد لي ريزيستونس نقولوا مثلا جوج لي ريزيستونس ملي كيتلاقاو اما سيري او لا باراليل، كيفاش كنلقاو لا ريزيستونس توتال ديالهم. فمثلا الا كان عندنا في السيستيم دالارم عندنا باغ اكزومبل هنايا لا زون، وهنايا الكومان مثلا، وعندنا في هاد لا زون هادي نقولوا حنا لا زون 1. لا زون 1 عندنا جوج لي ريزيستونس، تلاقاو جوج لي ريزيستونس. هنا لي ريزيستونس كيتسماو سيري، هنا عندنا ريزيستونس 1 و ريزيستونس 2. لا سونترال كتشوف هاد لا زون، كتشوف هاد لي دو ريزيستونس بحال واحد ريزيستونس وحده. هاد لا ريزيستونس الوحده هي ريزيستونس اللي غتسمى ايكيفالونت. هادي قاعده كتساوي R1 زائد R2، R1 زائد R2. يعني الا خدينا هنايا ريزيستونس ديال 1 كيلو، هنايا 1 كيلو، لا سونترال كتشوف واحد لا ريزيستونس ديال 2 كيلو. هادو الا كانوا سيري. واذا كانوا عندنا اكثر من دو ريزيستونس، يعني واحد اون انفينيتي ديال لا ريزيستونس، القاعده جينيرال هي لا ريزيستونس ايكيفالونت. مثلا عندنا بزاف لي ريزيستونس هنايا ونسميوهم حنايا ار اي كاملين بهم سيري. شحال ما كانوا 5 10. لا ريزيستونس ايكيفالونت توتال هي لا سوم ديال هاد ار اي، لا سوم ديال ار اي كتزيدهم على بعضيهم وصافي. هذه هي قاعده جينيرال. ودابا غنشوفوا الا كانوا لي ريزيستونس باراليل، لا سونترال كيفاش كتشوف ديك لي ريزيستونس باراليل، اشنو كتشوف فيهم. باغ اكزومبل عندنا هاد لو سيركوي، هذا الطابوت كوموند كيشوف عندنا هنايا دي ريزيستونس. عندنا ريزيستونس الاولانيه R1 باراليل مع واحد لا ريزيستونس الثانيه. هنا غنعملو غير جوج لي ريزيستونس باش نسهلو الشغل. هنا هاد لي دو ريزيستونس كيتسموا باراليل. الكورون اللي كيخرج من لا زون باش كيمشي لاماس اللي هو الكوم. الكورون واحد بارتي ديال الكورون كيمشي في ريزيستونس 1، واحد بارتي ديال الكورون كيمشي في ريزيستونس 2. ولا سوم ديال هاد لي دو كورون هو الكورون اللي كيدخل في الكوم، هو الكورون اللي كيخرج من لا زون. الا كانت هنايا اي، هنايا كتدخل اي، هنايا اي 1، هنايا اي 2. هنايا القاعده كتغير، ولكن ما تهرسوش الدماغ ديالكم مع هاد القاعده، لان بيرمون تيوريك خصك لا تيوري باش خصك شويه لا باز في التيوري. القاعده شنو كتقول هنا؟ لا ريزيستونس توتال هي 1 مقسوم على ريزيستونس توتال كتساوي 1 مقسوم على R1 زائد 1 مقسوم على R2. المهم الكالكول ديالها كيعطينا لا ريزيستونس ايكيفالونت كتساوي R1 R2 على R1 زائد R2. هذه هي لا ريزيستونس توتال ديال هادو. حنا ما عندنا غرض في لا تيوري، حنا غنشوفو غير لي كا اللي غادي نشوفوهم في هاد ليكزومبل. غنشوفو دو زيكزومبل اللي هما اكسيبسيونيل. ملي كتكون لا ريزيستونس R2 كتساوي 0، وملي كتكون لا ريزيستونس R2 كتساوي لانفيني، يعني سيركوي اوفير، بحال لو كا ديال كونتاكت ديال، بحال لو كا ديال ديتيكتور موفمون. باغ اكزومبل ديتيكتور موفمون عندنا الكونتاكت، هذا هو الكونتاكت ديال ديتيكتور موفمون، وبورن ديالو كاينه واحد ريزيستونس.
اذا دابا عندنا كونتاكت ولا ريزيستونس ار 1. الكونتاكت ولا ريزيستونس ار 1 باراليل. ملي كيكون هنا السيركوي اوفير لا ريزيستونس توتال كتكون كتساوي ار 1 ملي كيكون هذا اوفير. ملي كيكون فيرمي كيكون سيركويتي هاد لا ريزيستونس هادي ما كتبقاش، كتولي لا ريزيستونس توتال هي زيرو. يعني ملي كيكون سيركوي اوفير الكورون غيجوز من هنايا وغيجوز على لا ريزيستونس ار 1، يعني ريزيستونس توتال هي ار 1. اذا كان هذا فيرمي الكورون ما غيجوزش على لي ريزيستونس، غيجوز على الكونتاكت، لان بحال ما كايناش هاد لا ريزيستونس هادي ما كايناش. دونك اذا كان كونتاكت فيرمي ريزيستونس توتال ايكيفالون غتكون كتساوي زيرو ملي غيكون كونتاكت فيرمي. ملي غيكون كونتاكت اوفير لا ريزيستونس توتال غتكون كتساوي ار 1. هنايا الا كان كونتاكت نورمالمون فيرمي وهنايا نورمالمون اوفير. باش ما نتعمقوش في لا تيوري غنشوفو غير الحالات اللي غادي نشوفوهم في لو سيستيم دالارم. لو سيستيم دالارم غنشوفو باغ اكزومبل هذا لوكا هذا عندي هنايا كونتاكت ديال التامبر، غنزيد مع واحد ريزيستونس سيري ار 1 غادي يدخل معاه، غادي يدخل الكونتاكت ديال ديتيكتور موفمون. هاد الكونتاكت ديتيكتور موفمون نقدروا نقولوا عليه معاه باراليل واحد لا ريزيستونس. اذا ريزيستونس هنايا ار 2 باراليل مع لو كونتاكت. لو كونتاكت نقدروا نقولوا عليه واحد بتيت ريزيستونس اللي هي كتساوي زيرو كونتاكت، لان كونتاكت هذاك عباره عن سلك. اذا هنا هاد لوك هذا غيلخصنا كلشي. باش ما نعقدوش راسنا بهاد لي ريزيستونس باراليل غنشوفو دوكا كونتاكت ملي كيكون فيرمي هذا كتكون لا ريزيستونس ديالو زيرو. دائما ملي كيكون واحد لا ريزيستونس مثلا كتساوي زيرو باراليل مع واحد لا ريزيستونس اخرى، دائما هادو كورون كيمشي بديك لو كونتاكت ما كيقولش على لا ريزيستونس. هاد الريزيستونس هادي بحال اللي ما كايناش. اذا لا ريزيستونس توتال هذا غتكون كتساوي زيرو. هاد الحاله هادي كتكون ملغيه حيت الكورون ما غيقولش على الريزيستونس، الكورون ما غيقولش على المقاومه، غيقوز على الكاب ديريكت على الريزيستونس اللي هو زيرو ما كاينش مقاومه. وطبعا اللي غيقوز على الريزيستونس حيت بما ان هذا سيري وغيقوز على الكونتاكت ديال التامبر مثلا. هذه في حالات اذا ما كان كونتاكت فيرمي. هنايا كونتاكت نورمالمون فيرمي. الحاله الثانيه اذا كان كونتاكت اوفير، يعني لو ديتيكتور دو موفمون مديكلونشي، يعني شي واحد داز حدا الكونتاكت حدا الديتيكتور موفمون وديكلونشا وتفتح. هنا ديك الساعه هنا في هاد الحاله هادي الكورون ما يقولش على الكونتاكت ولكن غيدوز على ريزيستونس. ريزيستونس هنا في هاد الحاله هادي غتحسب. اذا ريزيستونس توتال هذا وهذا في هاد الحاله هادي غتكون كتساوي هي ار 2. ار 2 نقولوا حنايا 1 كيلو غتكون كتساوي 1 كيلو ار 2 غتكون كتساوي لا ريزيستونس ديال ار 2. هذه في حالات اذا ما كان كونتاكت نورمالمون اوفير. واذا كان كونتاكت هذا نورمالمون اوفير اذا لا ريزيستونس توتال ما بين هذا وهذا غتكون لا سوم هادي مع هادي، لان هادي وهادي سيري. هادو هما لي دوكا اللي غنقدروا نشوفوهم في لو سيستيم دالارم. اذا كيما كتشوفوا هنا لو تيب دو كونيكسيون نيميرو 5، هذا تيب دو كونيكسيون نيميرو 5 هو هذا دو ريزيستونس، وحده باريل مع كونتاكت ديال لو ديتيكتور وحده سيري مع لو تامبر. هذا تامبر سيري نكونتاكت بواحد ريزيستونس وريزيستونس اخرى باريل مع لو كونتاكت. دابا نشوفوا جميع الحالات اللي غادي يقدروا يوقعوا مع هذا البرونشمون هذا. اول حاله لو ديتيكتور كيكون مسدود ليطا نورمال ديالو كيكون ديتيكتور فيرمي، يعني هذا كيكون هذا فيرمي، يعني كتكون هنايا بحال الشكل ديال الكور سيركوي. هاد ريزيستونس هادي كطير ما كتحسبش، الكورون غيدوز على الكور سيركوي على الكونتاكت ما غيدوزش على الريزيستونس. اذا لا ريزيستونس توتال هنايا ما بين هنا وهنا بهاد الكونتاكت هذا فيرمي غتكون كيساوي الريزيستونس ديال 1 كيلو، هادي تلغاس. اذا الحاله الاولانيه هي الريزيستونس توتال، هاد الريزيستونس توتال من هنا لهنا اللي غيشوف
اللي غتشوف لا كارت ديال لو سيستيم دالارم، غتشوف واحد ريزيستونس من هنا لهنا اللي كتساوي 1 كيلو. ريزيستونس توتال كتساوي 1 كيلو. هادي ليطا نورمال، هادي ليطا الاولانيه. ليطا الثانيه هو الا وقعت ديك ديتيكسيون، يعني الكونتاكت هذا غيكون محلول. هنا في هذه الحاله هذه الكورون غيدوز على الريزيستونس، في هذه الحاله هذه ما غيدوزش على الكونتاكت. اذا هذه سيري مع هذا، سيري مع الكونتاكت، هنا الكورون غيدوز على الكونتاكت. اذا لا ريزيستونس توتال من هنا لهنا هي هذه زائد هذه، هي 2 كيلو. اذا الحاله الثانيه ريزيستونس توتال كتساوي 2 كيلو. الحاله الثانيه الى تحل التامبر، الى تحل هاد التامبر هذا، تحل كابو ولا تقطع الخيط ولا هذا، غادي الريزيستونس اللي ما بين هنايا وهنايا غتكون كبيره بزاف. واخا تعبرها ب 200 متر غتبقى واحد الرقم كبير، كنقولوا لانفيني. اذا الحاله الثالثه ريزيستونس كتساوي ريزيستونس توتال كتساوي لانفيني. الحاله الرابعه الى دار كونتاكت لي كابل ديال هاد لا زون، الى دار الكور سيركوي، يعني هذا وهذا تلاقاو مع بعضياتهم، يعني داروا كور سيركوي. قلنا ملي كيدير واحد الكابل كور سيركوي، لو غيس اللي باراليل معاه ما كيتحسبش، الكورون غيدوز ديريكتومون على هذا ويقدر يتحرق الفوسيبل، لان الكورون كامل غيدوز على هذا الكونتاكت هذا ما كيتحسبش. دونك لا سونترال غتشوف واحد ريزيستونس ديال 0 اوم، براتيكمون ماشي 0 اوم، كاين تما ريزيستونس الكابل هذا حنا غنسيبوزيوها كتساوي 0 تقريبا، كتساوي 0. اذا كاتريام كا كتساوي تقريبا 0 اوم. وفي المانيوال دانستالاسيون كيقولوا لنا باللي ملي كيكون لي فليطا نورمال، يعني هذا بيرمي، ملي كيكون هذا بيرمي كتكون لا ريزيستونس ديالو كتساوي 1 كيلو. كيقول لنا ملي كتكون لا ريزيستونس توتال ما بين 0.75 حتى 1.5 كيلو. علاش كيعملوا هاد لامارج هادي؟ على حساب ديك لا ريزيستونس اللي كتخلق في الكابل، لان الريزيستونس ما غتكونش الى لا سونترال في هاد الحاله هادي ما كتقراش 1 كيلو اكزاكتومون 1 كيلو، كتقرا تقريبا 1 كيلو وشي حاجه. هنايا كذلك، هنايا عاود هنايا الدوزيام كا ملي كيكون هذا محلول، يعني ريزيستونس كتكون 2.2 كيلو. هنايا في هاد الحاله هادي لا سونترال كتقول لنا باللي الكاتالوج، في الكاتالوج غادي تلقاو هنايا لا ريزيستونس ما بين 1.5 حتى 5.6. دائما كاين واحد لامارج. هذا البروغراماتور اللي دار البروغرام هذاك هو اللي دار هاد لي ريفيرونس هادو. هنا ملي كتكون كبيره على لانفيني، ملي كتكون كتساوي لانفيني كتكون لا ريزيستونس ديالها كبيره على 5.6 كيلو. هنايا كتكون كبيره على 5.6 كيلو، يعني لانفيني كبير على 5.6 كيلو. هيدا كتقرا. هنا ريزيستونس توتال كتساوي 0 تقريبا، كتساوي 0. هنايا كيقول لنا كتكون صغيره على 0.75. فعلا لا مارج قداش هي 750 اوم، يعني عطانا البروغراماتور عطانا واحد لا مارج ديال الديفو ديال 750 اوم، يعني الكابلاج وهذا الشيء كامل باش نوضح لكم باللي التيب دو كونيكسيون نيميرو 5، يعني كاين لا زون لا كوما ولا زون، يعني كابل واحد ديال لا زون فيه تامبر وفيه كونتاكت وفيه حتى كور سيركوي، ديتيكتي حتى لو كور سيركوي باش نوضح لكم لافونتاج باستخدام لي ريزيستونس. هادشي ما كاين اخوان. دمتم في امان الله والسلام عليكم ورحمه الله.